اليوم شنو هذا البرد طالع هو فروخه. ابد دوم شغلته معزله. ابد ابد البرد. والله بالله. البرد كلش. الشاغه ما ادري صدق. كلش كلش. شنو الفيلم ما ادري. الزلمه يطلع برا. والله كارثه كارثه هذا بس البرد. الجماعه اليوم ما جونا، ايش عجب؟ لا دومنا لا هاي صدق. نعم. ايش البرد يخوف. انا راح اخابر عليهم. عمي صدق البرد هو صدق البرد ابن عمي صار. ابرع تخابر. الو الو، جايكم انا. ان شاء الله جايكم راح اوصلكم. اخوي هلا بكم هلا بكم، يلا تانيكم. حضر الدوم يا اخوي، حضر الدوم يلا. يا الجماعه يا ولد برد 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 برد. حياهم الله. بعد شو هايكم؟ شلونكم؟ صدق كذي والله الدنيا ما 6 ايام. شلونك سيد عزيز؟ هذا اليوم صار هواي مغلق عليها. زين شو اخوي؟ كشخه بالبطاطين صار. اي والله هذا ما كلش تقتل يا اخوي. الله بخير. الله بخير الله بخير الله بخير الله بخير الله بخير. شنو الله بخير؟ وين؟ والله اخوي خضير اليوم بالبيت ما يطلع، بارده يقول وكلش ما اقدر افسخه وخرب بيتي وكلش فلاون ميت كلش ميت. وحماده باردة والله كلش. جاسم وين؟ انا اخوي يكون بطانيتي عشان لابس دشداشتي واشتريت فوق بطانيتي. شنو يا رجال؟ يا رجال ماجد. يا رجال. استرح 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 استرح. يا كان الحرشاك. استرح استرح. ها ايش بيش؟ لحق لحق ابوي طاح. ايش بيش بيه ايش بيه؟ شنو ما يجوز. طاح ابوي كلش طاح. طاح كلش. هسه شو يودينا؟ الدنيا باردة المستشفى. يا اخوي ما ابي شيء قاعد هو ما طاح قاعد ما بشي الدنيا بعدها وين نطلع؟ قاعد هو ما طاح كلش، خاف طاح كلش. شو يا ابو كاب يا ابو هو طاح كلش. والكم قوموا شو هذول قاعدين. يلا اسرع نروح. يلا يلا اخوي. هسه شويه باردة الدنيا خففت الدنيا ونروح الشارع. خفتت. يلا. حسين ما حيموت. الزلمه راح يموت. يلا خل نروح بعد ما اقدر. باردة والله باردة والله باردة. يلا يلا مشينا. يلا مشونا. يلا نروح. بس باردة خلاص بعد الدنيا. يا اخي بس بعد شوي شوي شوي. باردة خليك خليك خليك. لا خلص. يلا مشينا مشينا. والله العظيم باردة. والله باردة. جيبها انا جيبها انا. والله باردة. هيا قاعد اخبر. باردة عمي شيل. يلا يلا. صدق ما حنروح. انت بروحوا وسلمونا علي لو طاح. شو جيت وشو لا تطير ما يعرف بس ما يعرف. ما ابي شيء بس راح يموت ما ابي شيء. ما ابي شيء بس ما عمي عارف. ابوي راح. لا لا.